السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا بكم. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله جبت لكم الخماسيه. واحد الرانده اللي هي بحال الثلاثيه بحال السباعيه. هذه خماسيه اللي هي ب5 ديال الغريزات. انا نوريكم الطريقه كيفاش كتخدموها. طلبوها مني شي بنات في الفيسبوك ودابا غنديرها لكم. كنتمنى تكونوا فهمتوها وما تنساوش الا عجبتكم لايك، كثروا لي من لايك، واللي ما مشتركش في القناه ديالي فانا كنقول له مرحبا بك عندي، اشترك معايا ان شاء الله. كنتمنى تستافد من القناه ديالي. غندير بناء الغرز. بالنسبه للبنات اللي ما عارفينش بناء الغرز انا غنديرها لهم هكذا. كنضرب غرزه ونرجع فيها هكذا، عاود نرجع فيها، بقى غدا وانا كنمشي هكذا ونرجع هكذا. هاي مره رد الخيط اللي عندي، مره نخليه ليه قدامي هكذا، وانا كنطلع هاد السلسله بالعدد اللي انا باغيه ديال الغرز هكذا. بحال هكا، واحد جوج ثلاثه، مازال لي جوج غريزات، 4. شفتوها كيفاش كتخدم؟ سهله. 1 2 3 4. صافي هذه هي الاخرى. صافي ها هما عندي 5 دابا ديال الغريزات. شفتوهم؟ دابا غناخدو قبالتنا في الثوب، جبتو هكذا غريزه، نحاولوا نقربوها ونزيرو هكذا. هذه هي الطريقه ديال بناء الغرز بالنسبه للبنات اللي ما عارفينهاش. شفتوا كيفاش كتجي سهله. دابا هنا غادي ناخذ من الثوب غريزه ونرجع بسطر بحال هكا في هاد 5 الغريزات كاملين. ناخذ غريزه في الثوب ونخدم دابا غير 3. صافي نخليو جوج. هما شفتوا 3 الغريزات دابا اللي خدمنا. غنتقل الثوب وانا دايره واحد الفراغ، شفتوا بحال هكا، ونرجع بغريزه في هذاك الخيط. كنبدا دابا باش كنكون عاود الجهه الاخرى، كنمشي عاود بخيط هكا صغير، نخدم هاد 3 هكذا. ناخد الثوب ونخدم دابا غير جوج. 1 هاد الخيط هذا اللي درنا الثاني غنحاولوا ندخلوا الغرزه بيناتهم هكذا باش كيتكونوا عندي هاد الخويطات هادو. شفتوهم؟ ونرجع نخدم هاد الغرزه اللي خدمنا في الاول، نضرب في الثوب، نرجع في هاد الغريزات. 1 الثانيه غناخدوها من هاد الخيط، في وسط الخيط كنضربوها بحال هكا، كيتكونوا عندي 3 الخيوط. نرجع عاود، انا ما كنديرش دوك الخيوط طوال بزاف باش ما كتجيش الخدمه عريانه بزاف. بحال هكا نخدموا هاد الغرزه اللي بقات لينا، ها هي وحده، ونخدموا هاد الخيط. شوف نرجعوا نخدموا هاد الغريزات 3. شفتوا؟ عاود نخدموا هنا في
نكتب واحد الغرزة ونرجعو، واحد نهزو من هنا. ها هما ولاو عندنا دابا 5 ديال الخيوط، ها 1 2 3 4 5. هنا غنمشيو عاود لهنا، شوف كيطرح عندي هنا واحد المثلث، هو علاش عاوتاني غنخدم هكذا وغريزه في هذا الخيط ونرجع نفس الخدمه اللي خدمنا في الاول، غنعاودو نخدموها هكذا من هاد الجهه. شوفوا سهله. ما نساوش ديما ما بين الخيط والخيط هكذا نحلوه هكذا ونضربو غرزه، هي هادي باش كنديرو زياده الغرز باش كتكون عندنا هاد الرنده هنايا. في كل خيط كنزيدو غريزه. دابا ها ما عندناش الغرز هنا، ولكن حنا كنبقاو كنديرو هذاك الخيط وكنزيدو فيه غريزه حتى كيتكونوا لنا 5 ديال الغريزات. في كل خيط كنضربو انا غادا وانا راجعه. كما قلت لكم انا ما كنكبرش بزاف هادي، داكشي علاش كيجيو هاد الخويطات صغيورين باش ما تجينيش خدمه عريانه بزاف، تجي شويه هكا ملصقه، وحتى هاد الرنده تبان فيها ما يبقاش كلها باينه خيوط. هكذا ما بين الخيط والخيط نضرب غريزه، وهنا هي كتزيد ليا الغرز باش كنكون هاد الهرم هذا ديال الرنده. صافي كتخدمي هاد الجهه وكتعاودي نفس العمليه الجهه الاخرى بحال هكا كتبقاي غادا. ها هي الاخيره، ها هي كنضربها هكذا، ها هي شفتوها. دابا هنا غنتقل عاود الجهه الاخرى هكذا بغريزه وبغريزه في الخيط باش كنكون نزيد الغرزه الاولى، كندير الغرزه الاولى عليها كنبدا نخدم، كنتقل نص الهرم الاخر باش كنبقى نجمع فيه. شوف كيفاش كيجي. بحال هكا شفتوا انها سهله مكتطلبش خدمه بزاف كتجي زوينه. صافي بحال هكا نبقاو مستمرين وحنا كنخدموا فيها حتى نكملوا العدد اللي بغينا. دابا غنوريكم الطريقه كيفاش نطرزوا هاد الخديمه. نتوما لكم الاختيار، بغيتو تطرزوها طرزوها، بغيتو تخليوها هكذا خليوها، المهم انا كنوريكم شنو درت. هكا صافي بقى لينا هكذا، بقاو غاديين ونوريكم. هانتوما شفتوا الشكل ديالها كيفاش كيجي، ما كيجيوش هاد الخويطات واسعين بزاف، يعني كتجي انيقه. كنتمنى تنال الاعجاب ديالكم، نتمنى تكونوا فهمتوها. دابا نوريكم الطريقه ديال الزواق ديالها، الطرز ديالها عفوا. هكا الخيط انا ما برمعش، دايره الخيط على 4 شعرات. هنا كناخذ هاد العوينات كاملين، 1 2 3 4 هكا. الخيط من هنا وعاود نرجع في هاد الغريزه اللي تحت منها هكا، نحاول نخرجها فيها.
نعاود في هذه تحت منها ونعاود نرجع هنا بحال هكا وانا غادا حتى نكمل بحال هكا. شفتوا ها هي ننتقل عاوتاني لهنا لهاد العوينه الصغيره هكذا. شفتوا كيفاش كتجي. نبدا عاود الغريزه الاولى نمشي فوق منها العوينات باينين. شفتوا هاي وحده الثانيه ها هي نمشيو عاود لهنا عاود نمشيو لهنا نمشيو للاخيره. بقات لينا غرزه الاخرى وننتقلوا للتحتانيه هكذا لهنا هكذا. شفتوا نديرو بحال هكا ونبقاو غادي طالعين هكذا بغريزه بغريزه راه باينه. هذه الاخيره صافي عاود نمشيو للاخرى. الخيط كما شفتوا انا ما برمعش باش كيعطيني هذيك اللمعه. نجبدو هكذا حيت كل خيط يدي شفتوا الطرز ديالها شحال ساهل. صافي انتقلوا عاود الاخيره هنا شوف كيفاش كتجي. هذا هو الشكل ديالها النهائي. هذه هي دابا خماسيه مطروزه كتجي غزاله. مبغيتش نطول معكم الفيديو وما نزيدكم تبان كتار وحسن من هكا. انا كنكتفي بهذا القدر هذا. كنتمنى تكونوا فهمتوا الطريقه وعجبتكم والى اللقاء في حلقه اخرى ان شاء الله مع فيديو جديد.